مرحبا يا اخوان، الله يسعد مساكم وصباحكم. والله يا جماعة الخير، هذه منح ليلة ب5 ريال. عبلك جركن زي هذا وحطه هنا بالبحات، تشوفون جزاكم الله خير. لها طيور، اغتنم الاجر، اغتنم الفرصة، ما تدري وش اللي ينفعك عند الله سبحانه وتعالى. وبعدين اتسفه، شوف مجرد ما يمتلي هذا تقف. انا الضخ السوق وش ب20 ريال حب مثل هذا واسمه، كل يوم كبلك تفحه. الله يكتب لكم الاجر ان شاء الله. الله يجعل من شاف هالمقطع وينشره ان الله لا يحرمه الاجر يا كريم. الله يجعل من نشر هالمقطع يا حي ويا قيوم ان الله لا يحرمه اجر ما سقيت يا رب العالمين. حاول انك تغطيه بقطعة كرتون خفيف يعني زي كذا عن الشمس عشان الماء يصير شوين بارد. الله يجزاه خير من نشر هالمقطع.